السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اريد وجبة دجاج على الفحم 8000. هسه نعطيك شخصين 8000. يلا شخصين. شخصين 8000. ما شاء الله. تعال شوف دجاجة من شلون مستوي. لازم ما شاء نطلع الله. عظم منه، باوع هنا بعد ما لاعب بها هذه، شوف باوع. ما شاء الله. هسه راح نعطيك شخصين 8000، شوف عندنا شخصين 8000. ما شاء الله. باربيل مشهورين دجاج على الفحم. ما شاء الله. هسه راح اشوفك شلون دجاج مالتنا على الفحم شلونه. احنا هنا اكثر الناس يجون على مود الدجاج عندنا على الفحم. هسه راح اقول لك شنو الدجاج مالتنا هنا على الفحم. مالتنا فرق عن المطاعم الثانية، باع شوف كريم، كريم هذه مو خلطة، هذه اسمها كريم. هسه هذا الوجبة. هاي الوجبة 8000. ما شاء الله. شخص شخصين. اريد حامض اخويا. تامر امر، حمض لك اياها من تعال المرة خلينا نشوي لك اياها. هسه نروح بيها على الشوايه خلينا نشويها. يلا. يلا تعال. ما شاء الله. هنا دجاج مالنا خصوصي، عندنا خلطات مالتنا خصوصي نجهزها تقريبا سيت دجاج هذا لحد ما يكمل اربع خلطات خمس خلطات نراده لحد ما نكمله، مو تقول خلطه واحدة يجهز، راده خلطات هواية. فيها برياني مندي تمن، يعني يجي شكل لك اياه. ثلاث انواع تمن موجود. ثلاث انواع وياها يجي. ما شاء الله. كل هذا ايش قد سعرها؟ 8000. 8000. ما شاء الله. هذا يجي هنا يقعد ويا صاحبه اثنين ياكلون ايش قد؟ 8000. ما شاء الله. يجي وياه اثنين مرق. باع على فاصولية. الفاصوليا، باع على الفاصوليا. ما شاء الله. وبصفه صفاء شو يجي وياه المرة هنا؟ مطاعم يجيب لك soup يجيب لك، لا نحن ايش عندنا هنا؟ هنا عندنا شوربة عدس. ما شاء الله. شو يجي وياه عدس هنا. هسه الصينية هذه سعرها 8000، يجي وياها اثنين مي، زلاطه، وخبز شاي. وترتيبات. نعم يقعد هنا يقعد باقي نحط له المطعم ننطيه وياه سفر. كل هاي؟ كل هذه سعرها 8000. وين عنوانكم باربيل؟ عنوان كوران شارع عدبان مقابيل مصور بغداد. يابا اهلا وسهلا بكل محافظة، يا جيتوا لاربيل تعالوا جربوا ارخص وجبة باربيل. يلا تعال شوف جرب مندي مالتنا. دي درجه اولى ما شاء الله. ايش تعال شوف هنا، تعال عمي تعال. هذا اهم فقره. ايش اكيد تعال جرب اجنحة محشي. عندنا دجاج محشي ما قلنا خلينا نسوي اجنحة محشي هالمرة. شوف ايش راح يجي وياه كل الطلبيه هذا 6000 دينار. وياها مرقه. ايش اكيد فاصوليا، باع على الفاصوليا، تعال على ال soup هذا عمي باع. كل هالطلبيه هسه هذا سعرها 6000 دينار. اكيد مو بدون خبز حار. ايش اكيد خبز حار عندنا على التنور ويا مي وزلاطه و soup كامل 6000 دينار. وين عنوانكم باربيل؟ العنوان كوران مقابل مصور بغداد فرع 27 كلاب وسط سردار.